بسم الله الرحمن الرحيم. احنا في شغلنا يا جماعه ساعات ياما قوي بنطبق جروب بوليسي على الكمبيوتر. تمام. ومنها حاجات بتبقى تتطبق مره واحده بس او على الكمبيوترات الجديده بس. الطبيعي عندنا ان الكمبيوترات بتخش على الايو اللي اسمها كمبيوتر. تمام. فانت لو حاطط جروب بوليسي تطبق على الكمبيوترات الجديده، فبتضطر تنقل الكمبيوترات على الايو الجديده اللي انت عايزها تتنفذ عليها بوليسي وترجعها تاني. ده في الغالب الناس المبتدئين بيعملوا كده. لا، احنا عندنا نقدر نغير المكان الديفولت بتاعنا، بدل ما هو كمبيوتر يبقى اي او يو احنا عاملينها. واحد يقول لي طب ما انا اطبق جروب بوليسي على الكمبيوتر. لا، الجروب الاو يو اللي اسمها كمبيوتر ما بيتطبقش على اي جروب بوليسي. تمام. فانت محتاج او يو تحط فيها الكمبيوترات بتاعتك اللي هيطبق عليها البوليسي. بمنتهى البساطه هتتفاجئوا ان الخطوات سهله قوي، مش هتاخد دقيقتين معاك. انا هغير دلوقتي المكان بتاعي ان اي كمبيوتر جديد هيدخل على الدومين، بدل ما يدخل في الاو يو اللي اسمها كمبيوتر هيدخل على يو جديده عندي انا هعملها دلوقتي. بمنتهى البساطه كده يا جماعه، ادي السيرفر بتاعي اللي عليه الدومين كنترولر بتاعي، ادي السيرفيس اللي قايمه عليه عادي خالص. انا هخش على اكتف دايركت يوزر عند كمبيوتر. بتخش عليها باي طريقه انت متعود عليها. اهي اكتف دايركت يوزرز عند كمبيوتر عادي خالص. تمام. اهو ادي مثال اهو، انا مكريت الاو يو اللي اسمها ديسكتوب. تمام كده يا جماعه، حاطط فيها الكمبيوترات بتاعتي. تمام. الطبيعي بتاعها بتبقى فين؟ زي ما احنا شايفين، زي انا برجعها مكانها. الطبيعي انها بتبقى جوه الاو يو اللي اسمها كمبيوترز. الطبيعي ان انت اي كمبيوتر بتدخله بيدخل على الاو دي، وبتقابلك الصعوبه عشان تطبق عليه جروب بوليسي خاصه بالكمبيوتر. فاللي انا هعمله دلوقتي ايه يا جماعه؟ اللي انا هعمله هكريت او يو جديده واخصصها هي دي الكمبيوترات الجديده تخش عليها. ادي نيو اورجانيزيشن يونت عادي خالص او يو. هتسميها ايه؟ تكتب الاسم اللي انت عايزه. انا مثلا هسميها نيو اندرسكور كمبيوتر. هي دي اللي هيتحط فيها الكمبيوترات الجديده. تمام. محتاج منها بس دلوقتي حاجه، ان انا اخد الاتريبيوت بتاعها، الاسم بتاعها بالكامل. بدل ما اقعد اكتبه في الكوماند لاين، لا انا هاخده كوبي وبيست. بجيبه منين؟ من اتريبيوت اديتور. هلاقي حاجه اسمها اهي اليو نيم بتاعتنا اهي. هاخده ده كوبي بتاعي. بس كده، انا مش محتاج حاجه تانية من هنا. بمنتهى البساطه هفتح الكوماند لاين في الوضع الادمنستريشن بتاعي. الامر اللي هستخدمه اسمه ريداير كومب، اللي هو ريداير كمبيوتر. بصوا يا جماعه، أنا لو عملت باك سلاش علامه استفهام بيقول لي استخدامه، واهم حاجه بيقول لي انت لازم تكون شغال على دومين 2003 وما اعلى واعلى من كده. انا شغال 2016. بصوا كتبت ريداير كوم والباص بتاعي قال لي ايه؟ سكسسفول. كده خلاص انا خلصت، غيرت الاو المكان بتاع اي كمبيوتر جديد هيدخل في اليو الجديده بتاعتي. شكرا.